ثلاث انواع في موبايلات السامسونج ما تشتريهمش في الوقت الحالي، ودي نصيحة خدها مني علشان تتضرش لما تشتري اي تليفون منهم. اول موبايل معانا وهو هيكون فئة قديمة سامسونج A51، مع العلم انه جهاز كويس جدا وقوي جدا وبيتحمل الشغل، ولكن بمجرد حصول اي عطل فيه التليفون بيجيب معاك بوردة. لما تروح للتوكيل بيقول لك بوردة، البوردة بتاعته من 6500 ل 7000 جنيه. ولو رحت لاي فني صيانه بيقول لك عايز معالج او عايز اي سي باور. والمشكله دي شائعه في السامسونج اللي هو A51 بشكل كبير. ومع ذلك في ناس هتطلع تقول لي لا التليفون شغال معايا كويس وزي الفل تمام، ربنا يزيد لك بركه ويبارك لك فيه. ولكن في على حسب استخدام الناس، مش كل الناس بتستخدم التليفون زي بعضها. في ناس استخدامها خفيف للتليفون وبتحافظ عليه، وفي ناس تانية بتستخدم التليفون بشكل يعني هارد شوية، بيكون عليه شغل وضغط كتير، وده بيأثر على عمر وحالة التليفون. ولكن التليفون نفسه مشاكله كتيرة من ناحية البوردة والمعالج واي سي الباور، فالنصيحة تشتريهوش في الوقت الحالي خصوصا لو كان استعمال. تاني موبايل معانا اللي هو سامسونج A05 العادي. A05 العادي في الفئات الحالية. الموبايل ده جاي فيه عيوب مصنعية من المصنع نفسه في اي سي الباور والمعالج بتاعه والذاكرة، وبيكون شغال معاك فجأة زي الفل ومفيش أي مشاكل، وبدون أي أسباب بتلاقي التليفون طفى منك مرة واحدة. بتروح التوكيل حتى لو الضمان بتاعه موجود معاك برضه بيقول لك عيب استخدام والتليفون محتاج بوردة، والبوردة بتاعته ب 4500، يعني بثمن الموبايل. الموبايل كله المساحة ال 64 منه عامل 5000 وشوية، وال 128 منه عامل 6200، فمش مستاهل بوردة ب 4000 وشوية. لو رحت عند اي فني هيقول لك المعالج او ريبولينج للمعالج او اسيل باور بيكلف حوالي ما يقل عن 2000 جنيه. ولكن اشتري الموديل اللي هو A05s، الموبايل ده اقوى شوية من الموبايل A05 العادي. رقم ثلاثة معانا الموبايل الشهير المعروف سامسونج A14، وده برضو نفس الكلام، في عيب مصنعي من الشركة نفسها اللي هو المعالج والذاكرة. بيفصل مباشرة بعد فترة من الاستخدام أو بمجرد خبطة بسيطة بتلاقي الموبايل ضلم معاك وجاب معاك سواد. الريبولينج بتاعه بيكلفك حوالي من 1500 ل 2000 جنيه علشان أي فني محترف يقدر يشغل لك التليفون مرة أخرى. وبرضه لو رحت للتوكيل التوكيل بيقول لك بوردة، والبوردة مش أقل من 4000 جنيه، يعني بثمن الموبايل يعتبر جديد. لو اشتريته مستعمل شغال هتجيبه بحوالي في الوقت الحالي اللي احنا بنتكلم فيه ب 2000 او 2500 جنيه استعمال. دول اضعف ثلاث اجهزه في السامسونجات في الوقت الحالي، وهتلاقيهم منتشرين في السوق